شوفوا الحين البغرير تاعنا كيفاش طلع. شوفوا ما شاء الله، شوفوا مثقب على حبة. شوفوا ال quantité اللي عملناها. نحطوه هنا. اللي تحب تسقي، شوفوا عندي الزبدة، وعندي العسل. شوفوا ما شاء الله، شوفوا خفيف. ماما بعطي. واحد البنة. عندي هنا ملعقة كبيرة خميرة مال الخبز، وعندي ملعقة كبيرة يعني مش كبيرة كبيرة مال الملح، وعندي المي حسب الرغبة. نبدأ نخلط، نحط المي ونبدأ نخلط. وهذه البغرير يعني من زمان، وصفة من زمان يعملوها، يعركوه. شوف بغرير تاع زمان، كاين اللي يديروا بالروبو. كاين اللي يديروه بالروبو. حنا هذا البغرير تاع اليد. خليكم معنا للاخر دوك نزيد نحطو فيه مي. شوفوا كل مرة نزيد مي حتى يجعم ونخلوه يخمر. يعني الخميرة لما تشوفي الخميرة خلاص. شوفوا كل مرة نزيد مي وشوفوا الطريقة كيف حتى يكون جاري. شوفوا الحين كيف رجع. كل مرة نزيدوا مي ونفتحوا هذا الحبوب اللي تطلع فيه ونخلوه يخمر. وشوفوا الحين كيف خمر ما شاء الله. شوف الحين نطيبه هنا في المقلة. شوفوا الحين المثقب البغرير ما شاء الله. شوفوا كيف مثقب، شوفوا ما شاء الله. شوف 5:05.